بسم الله الرحمن الرحيم. كنشكر كل من ساهم معنا، كل ما قدم من قليل او كثير في هذه المبادرة تجاه الاخوان ديالنا المتضررين باقاليم الحوز. لهذا اوجه الشكر لكل سكان مدينة بن جرير والنواحي. كنشكر كذلك الاستاذ عزيز، سي رشيد، صاحب المبادره، استاذ عمر العوفي. الناس كلهم الحمد لله متطوعين، كلشي الحمد لله، كبير وصغير متطوع، كلشي بغى يعطي، كلشي بغى يعاون، كلشي بغى يساهم، كلشي بغى يمشي معاك. لهذا كنشكر جميع الناس اللي مسيطرة على الحمد لله على هذه المبادرة هذه. كذلك ما عرفتش صراحه، الكلمات هربوا لي باتجاه هاد الاخوان هذا. ما كنتش متوقعين، ما كناش متوقعين هذه البادرة انه جات غير كنا هكا، كنا احنا جوج الاخوان، ولاو ثلاثه، ولاو خمسه، ولاو سبعه. الحمد لله السيارة هي، شوف هنا، الحمد لله السيارة عامره، الحمد لله عامرة بالافرشه، المواد الغذائيه، كذلك المواد الغذائية هنا، الماء، كل شيء الحمد لله واجد. كنتمنوا من الله عز وجل غنعاودوا نديروا هذه البادرة الثانيه. لهذا اشكر الجميع على المساهمه، كذلك اشكر الجريدة ديالكم على هذا النقل، والله ولي التوفيق. انضم لنا الآن واشترك في القناة للحصول على صدى أخبار مملكتنا.